الباب اللي دا تشوفوها قدامكم حرفيا اشهر باب موجودة بالكوكب. وهسه عفكم من الباب وتعال اخذكم جولة. وقبل لا اسوي اي شيء كان لازم اخذ له ريوق خفيف. وهسه اتحداكم باول 3 ثواني تتذكرون شنو كان ريوقكم اليوم. كل ما اجي الباب الشرجي يجذبني المحابس اللي لابسها ابو فاطمة. هذا مجموعة كل الياقوتات فيه، الزمرد والزفير، وهذا عقيق يماني، هذا كهرب روسي، وهذا زرقون امريكي، وهذا هم زرقون امريكي. وهذا؟ وهذا يماني، عقيق يماني. شنو مكتوب عليه؟ الله مكتوب عليه، اصله يماني، وجه. هذا اي وجه، صح. وجه كامل. هذا شنو؟ وهاي زوعة من النوادر ذني، وهذا شجري يماني شجري. مو قليلات. بعد نزعت من عندها. ها، نزع من عندني. نازع من عندها. مع السلامة. اذا قلت لكم لقيت بسوق الخردة لؤلؤ، هذا كله لؤلؤ. هاي ياقوته مشموره ويا غراض البالة، افحص لي اياها قلبي، هاي شنو معناها؟ صح لا؟ ياقوتي. والياقوت يصعد لهنا حده؟ اي، ياقوت حر.